في راسك انتيا واعره. سمعتيني مزيان، انتيا واعرة. علاش؟ في نهار واحد عندك 20,000 مليون كاسكيطه، منها ام، منها صديقه، منها زوجه، منها اخت، منها ربة بيت، منها كوزينيه، بعض المرات plombier، électricien، ومنها السيدة اللي كتخدم على برا. غير وكان الله يكون في العون لهاد المراة اللي النهار وما طار وهي كاسكيطه الاولى، الثانيه، الثالثه، ساعة ساعه. شنو بغيت نقول لك؟ ساعة ساعة الحبيبة ديالي ما فيها باس دوزي راسك قبل من الاخرين. ساعة ساعة ما فيها باش تعتني براسك، تهلاي في راسك، تسيليبري راسك، تفرحي براسك. علاش؟ حيت العطاء مزيان، ولكن الا ما عمرتيش الشويريج ديالك بالطاقة الايجابية وبالتهلو غتولي تعطي في le rouge. ما تخليش la jauge ديالك ديال l'énergie الطاقة تشعل، sinon داكشي اللي غتهديه لراسك الفالس، واللي غتهديه لحبابك حتى هو الفالس. donc نتيا واعرة وغزاله وربي عطاك واحد القدوة خياليه، ايوا احتفظي على الامانة ديالو، ما فيها باس. روحك امانه ديال سيدي ربي عندك، تهلاي لي فيها. كانت معاك ناهد رشاد، مرا وقاده، وتا انا عندي الطلوع وعندي الهبوط، ومني كنهبط كنعاون نوض على ركابيه ونزيد القدام. هذا هو، والله يحفظكم.